بيبدأ المسلسل مع هايون من بيكون موظف بسيط وبيروح كل يوم في أتوبيس، وفي مرة أول ما بيوصل للمحطة وبينزل بيشوف واحدة واسمها ليجين بتكون قاعدة لوحدها ومعاها شنطة، وبيشوفها في تاني يوم وتالت يوم بيقرر يكلمها، فبيقول لها ممكن تطلبي سيارة أجرة وتمشي، لكنها بتعرفه إن تليفونها ضايع، وكمان بتسأله أنت تعرفني؟ بيقول لها لأ، فبيطلب رقمها علشان يرن على تليفونها لكنها بترفض، وده بيخليه يمشي. وفي اليوم الرابع الدنيا بتكون بتمطر، فبينزل بشمسية وبيحاول يمنع عنها المطر، وده بيخليها تكرر سؤالها بتاع امبارح، انت تعرفني؟ بيقول لها ايوه شفتك امبارح، فبتقول له منتصف الليل قرب ولازم امشي، وبتقترح عليه تروح معايا البيت لان الجو برد. فبنروح لمستشفى حديثة واسمها جامعة يوجين. لما بيوصل شخص وبيكون مش عارف ياخد نفسه، فبيدخل لمكان محظور وهي العناية المركزة، وبنروح لمجموعة ممرضات وفيهم رئيستهم هيو اللي بتاخد قطرة بسبب نقط سودا بتظهر قدامها بدون اي سبب، فبيطلبوا منها انهم ياكلوا كلهم سوا لكنها بترفض بسبب العمل. فبتتدخل كوين يونغ وبتكون ممرضة معاهم وبتقول انا ممكن اغطي عليكم لاني كلت وممكن تروحوا تاكلوا سوا. بعد شوية بيوصل الشخص اللي بيتنفس بصعوبة، فبتقول له كوين ده مكان محظور دخوله، لكنه بيسألها عن المشرحة. في الوقت ده بيشتغل انذار عند مريض، فبتدخل تبلغ الممرضات وبيقدروا يلحقوا المريض. اول ما بيخلصوا كوين مش بتلاقي الشخص، وبنروح لواحد تاني بيحاول ينام واسمه كينج، لكنه بيكون بردان وسمع صوت كلب، فبيقوم وبيزعق للكلب وبيقرر ينزل. بعد شوية بيوصل نفس الشخص اللي كان في المستشفى لمحل إضاءات، وصاحبه بيكون وون يونغ بيبص السلم طالع فوق لكنه بيخرج ومش بيتكلم. وبعد شوية تانيين بيدخل نفس الشخص البردان وبيطلب منه أي مصباح علشان البرد، لما بيحاول يلمس مصباح بيحذره وده بيخوفه وبيخليه يمشي. فبتدخل واحدة وبتطلب مصباح وبتقول له كل ما عدي الصبح مش بشوف المحل لكنه بيظهر بالليل، فبيقول لاني بفتح بالليل فقط. في الوقت ده بنروح لمدرسة ليلية وبتظهر بنت غريبة في الساحة، وبنوصل للفصل وبتكون دي دروس ليلية، وبتبدأ المدرسة تنادي على الطلاب وتشوف الغياب. الجو بره بيبدأ يمطر ورعد وبرق، وده بيخلي واحدة تحكي لصاحبتها قصة عن أشباح المدينة وإن في أشباح في منطقتهم. في الوقت ده بتوصل واحدة لمحل وون يونغ واسمها بارك هاي، فبيسألها انت عاوزة ايه؟ بتحاول تلمس مصباح تاني لكنه بيمنعها، وبرضه مش بتشتري حاجة وبتخرج. أما الطالبات بتخلص المدرسة وبتروح، وبيقفوا قدام شارع ضلمة وبيكون في بيت واحدة منهم واسمها يو هيون، فبتدخل لوحدها وبتحس بحد وراها، لكن أول ما بتشوف مش بتلاقي حد. بعد شوية بتلاحظ حد في أول الشارع وده بيخليها تدخل لمتجر الإضاءات، وبتكون عارفة وون يونغ، فبتسأله انت ليه لابس نظارات بالليل؟ بيقول بسبب المتجر لأنه مضيء زيادة عن اللزوم، وبنلاحظ انه بيشرب قهوة كتير وكمان بيفضل فاتح حتى شروق الشمس. فبتقول له انا بكون مطمنة دايما وانت فاتح لان في اشباح موجودة في منطقتنا، وبيعرف انها قاعدة مع والدتها لوحدهم، وده بيخليه يقول لها عندك موهبة خاصة مش عند ناس كتير وهي رؤية الغرباء، وانا كمان عندي نفس الموهبة. طول ما انا بكون في المتجر بشوف ناس كتير منهم العاديين ومنهم الاغراب. فبتقول له هم ازاي اغراب؟ بيقول لها لازم تكتشف انت بنفسك، وفي حاجات غريبة بينهم وبين الناس العادية والتمييز بينهم صعب. فبتسأله لو شفت واحد اعمل ايه؟ بيقول لها تتصرفي عادي وكأنك ما شفتيش حاجة. في الوقت ده بتقرر تمشي لان الوقت بيكون اتأخر، وده بيخليه يديها كشاف هدية تستخدمه في الظلام. وبنرجع تاني لهايون من مع لي، فبيدخل وبيجيب فوطة تنشف نفسها وبيلاحظ ان ايديها دايبة من المطر، وده بيخليه خايف وبيرتعش. في الوقت ده بتفتح الشنطة وبتكون فيها سكاكين كتير فبتخرج منها مقص. اما وون يونج بنلاحظ ان ملامحه اتغيرت وكأنه بيكبر. ويو بتوصل لمكان بيتها وبتكون في نفس مكان هايون من، فبتشوف لي وهي خارجة وبتحاول تسحب الشنطة بالعافية، فبتدخل الغرفة اللي قبلها وبنشوف الشنطة وهي بتسقط دم. لحد تاني يوم وبنروح لواحدة اسمها يون سون وهي بتبص على مصباح بايظ، وبنعرف انها عاوزة تأجر الشقة، فبيحاول السمسار يقنعها، فبتلاقي باب مش بيفتح وبيقول لها الغرفة دي محتاجة تجهيزات وده سبب رخص الإيجار لأن ممنوع تدخليها. فبتوافق وبتبدأ ترص حاجاتها وبتعلق مراية جنب الغرفة المقفولة لحد ما بيجي الليل، وبنشوف طالب ماشي واسمه هيو، والجو حواليه بيكون مظلم لحد ما بيسمع صوت وراه فبيبدأ يمشي بسرعة. وأول ما بيشوف واحد وراه بيجري وبيغني فبيوصل لمتجر الإضاءات لكنه بيمشي قبل ما يشوفه وون. أما يوم بتنام من كتر التعب وبنلاحظ وراها ظل بيتحرك، وفجأة المصباح بيفصل وبتكون واحدة واقفة قدام باب غرفتها. بعد شوية النور بيرجع وبتكون صحيت لكنها بتلاقيه بيضعف لحد ما بيفصل نهائي ومش بيشتغل، وهيون لسه بيغني في المطر. فيوم بتشوف نور ظاهر من الغرفة المقفولة فبتقرب منها وبتحاول تفتحها وبتتفتح فعلا، فبتشوف لمبة منورة وبتكون الغرفة فاضية، فبتفصل اللمبة وبتخرج لهيو وبتقول له يوقف غنى، لكن أول ما بيشوفها بيجري وبيخاف.
الكشاف. من ناحية تانية بنروح للمستشفى عند كون، فبتجيلها عاملة وبتسألها عن المرضى، فبتقول لها احنا عملنا كل حاجة والباقي هي إرادة المريض، لكنها بتتعصب وبتحاول تفتح الباب عليها وبتبص من فوق الباب وبتقول لها لازم تنقذيه، بس كل ده بتكون أوهام عندها. وبتكون الست بره بتحاول تطمن عليها. فبنروح للمدرسة الليلية لما بيخلصوا الحصة وبيكونوا هيمشوا، وبنشوف يو مع صديقتها بتحاول تصحيها لكنها مش بتصحى، فبتسيبها وبتمشي لحد ما بتوصل للشارع وبتشغل الكشاف اللي اداهولها وون، وبتمشي لوحدها في الشارع وبتشوف ست قدامها فبيفصل الكشاف، وده بيخلي الست تقف وبتبص لها وبتكون بارك اللي دخلت متجر الإضاءات وما اشترتش حاجة، فبتروح لها بالشمسية وبتساعدها، وده بيخلي بارك تسألها انت تعرفيني؟ بتقول لها لا انا رايحة لمحل الإضاءات وساكنة هنا. بعد شوية بتلاحظ شعرها بيقع بكثافة فبتفتكر كلام وون بإن دي غريبة، وكمان بنشوف عظم بارك وهو بيتكسر، فبتكمل يو في طريقها ومش بتركز لحد ما بتكبر بارك جدا وبتبص لها، وده بيخلي يو تجري، فبتجري وراها لحد ما بيسمعها وون فبيخرج وبيشوفها وبيقول لها تروح للبيت جري، فبيخلع النضارة وبيبص البارك وده بيخليها تقف وبترجع الناحية التانية. اما البنت النايمة بتصحى وبتقول هما مشيوا من غير ما يستنوني. في الوقت ده بنشوف البنت اللي ظهرت في الساحة وبتقول لها ولا استنوني. اما هي الطالب بيقابل ليه وبتكون معاها الشنطة، فبتسأله انت تعرفني؟ بيقول لها لا. بيقول لها رايح لمحل الإضاءات اللي في الشارع، فبتقول له انا رايحة معاك. وهم ماشيين بتقول له انت لوحدك؟ بيقول لها ايوه. اما يوم بتاخد شاور وبعد ما بتخلص بتلاقي شعر كتير واقع، وكمان بيحصل خبط في غرفة قدامها، فبتاخد كشاف وبتخرج تشوف بتلاقي نور الغرفة اشتغل لوحده. في الوقت ده ليه وهيو بيوصلوا قدامها وبيحكي لها عن محادثته مع يون، ولكنه هرب لما شاف شخص عملاق وراها. اما يون بتبص في المراية وبتشوف الشخص العملاق قدامها وكان معاها من اول ما وصلت، فبتقول ليه هم يعرفوا بعض واحنا لازم ندخل، لكن هيو بيحاول يمنعها وبيمسكها، فبيشوف ايديها البايشة وبيقع على الارض، فبتقول له انت عرفت سري يبقى لازم تنضم ليا. بيحاول يقوم لكن رجليه بتظهر وكأنها مكسورة، رغم ده بيحاول يهرب. اما يوم بتحاول تفتح الباب وتخرج بس مش بتقدر تفتحه، وبيظهر هيو وكأنه بيلف في دايرة، فبيفقد الامل وبيقعد على الارض. فيوم بتسمعه وبتطلب منه يساعدها لكنه مش بيقدر يقوم. في الوقت ده بتمشي ليه وبتوصل لمتجر الإضاءات، فبيسألها وون ايه اللي جابك؟ مش بترد عليه وبتتجول في المتجر، فبتبص على مصباح وبتسرح لكنه بيكلمها تاني والشنطة لسه بتسقط دم. في الوقت ده بيدخل شخص وبيقول انا من الشرطة. بنرجع شهر وبتكون واحدة في شقة وفجأة الباب بيخبط، فبتشوف العين السحرية لكن محدش بيظهر، لكن الباب بيتزق، فبتروح وبتفتح الباب وفجأة بيظهر شيء سريع جدا ناحيتها وبتترمي من الشباك، وبيظهر كائن غريب بيبص عليها. فبنروح لموقف اتوبيسات وشخص بيجري لحد ما بيركب اتوبيس وبيقول السواق الكل يجهز لاننا هنتحرك، بس بيدخل شخص وبيقول للاسف هتنزلوا لان الاتوبيس داخل صيانة، ما عدا الشخص الاخير بيستخبى، فبيوصل له وبيقول له مفيش مفر، وبيكون هو نفسه الشرطي اللي وصل متجر الإضاءة واسمه سينج سيك، وبيوصل لمقر الشرطة فبيفحص القضايا المتقدمة وبيلاقي نفس قضية الست اللي اتقتلت في الشقة، والقضية بتكون اتقفلت انتحار. في الوقت ده بتجيله قضية قتل شخص مسن، فبيروح لمسرح الجريمة وبيكون بيشرب سجاير كتير وفي أماكن محظورة، وبنعرف إن الشخص عايش لوحده مش بيوصل لحاجة فبيقرر يروح. فبنرجع بالذاكرة وبنشوفه وهو مع مراته لحد تاني يوم وبيروح لمقر الشرطة وبيوصل له مساعده وبيقول له قبضنا على الجاني رغم إننا ما لقيناش الضحية، وكمان بيعرف إن قضية الشخص المسن أغلقت ومفيش أي أدلة على وجود قضية، لكنه بيروح للمنطقة تاني وبياخد أقوال الناس اللي هناك لحد ما بيجي الليل، وبيقرر يدخل لمطعم وبيطلب أكل، وبيقدر يكشف إنه القاتل عن طريق الأكل اللي كان عند الشخص، وكمان لأن الشخص كان أيمن والريموت كان على شماله، فبيروح له وبيقول له دي طريقة غير مهذبة للكلام وأنا مش عارف أنت بتتكلم عن إيه. فبيقول له أنا بكلم نفسي وبيحاسبه وبيمشي، وهو خارج بيقول له هشوفك تاني. وبنعرف إن اسمه سانج هون. في تاني يوم بيجيب كل القضايا اللي اتقفلت وبيحاول يوصل لأي خيط. بعد شهر بنشوف واحدة بتجري ووراها موتوسيكل، لكن بيوصل سينج سيك وبيخبطه فبيوقعه وبيخبط دماغه في الأرض، وبيكون هو نفس صاحب المطعم فبيقبض عليه وبيطمن على الست، وده بيخلي سانج هو يقول له انت شايفها؟ فبتقوم الست وبتقف وبيكون وشها متشوه، وأساسا الست دي ميتة وكانت في الأتوبيس وكمان ميتة بسبب اختناق من حريق، فبتسيبهم وبتمشي، وده بيخلي سانج هون يحاول يوصل لها لكن سانج سيك بيمنعه، فبتتغير شكل عيونه. فبنرجع مرة تانية للحاضر في متجر الإضاءة لما وصل سانج سيك وبيكون جاي يدور على سانج هون لأنه هرب وجري لحد المكان هنا. أما لي جين بتحاول تمشي فبيشوف سانج سيك الدم وبيقول لها تقف، وبيسألها انت مصابة
بتقوله لأ، بس بيفتكر حاجة تانية وده بيخليه يقولها تمشي، وكمان بيديها الجاكيت بتاعه. في الوقت ده بتظهر الطالبة يو هيون وهي لسه بتحاول توصل للبيت، بس بتفتكر أمها اللي طلبت منها مصباح، وده بيخليها ترجع تاني. فبتشوف لي جين لكنها بتتجاهلها وبتمشي. أول ما بتوصل المتجر بيقول لها وون يونج تروح حالا، أما سينج سيك بيقول له المحل لفت انتباهي والمكان ده غريب، وبيسأله وون أنت إيه اللي جابك؟ في الوقت ده بتفصل لمبة. فبنرجع مرة تانية للمستشفى وبندخل للمشرحة مع سيوك هوي، وبيقول التابوت ده فيه مشكلة فهنحط الجثة في التلاجة لحد ما نصلحه، لما يجي وقت الدفن هيكون التابوت جاهز. بعد شوية بتقول له المساعدة دي مش ميتة وإنها عملت صوت، لكنه بيقول دي مجرد غازات متراكمة، فبيجهزها للدفن. وبيقول سيوك اتصل بأهلها يستلموها. في الوقت ده بتتكلم الجثة وبتقول له أنا ميتة؟ بيقول لها أيوة. فبتقول له بس في حاجات كتير نفسي أعملها وكمان في ناس كتير مستنياني. فبيقول كلهم زعلانين عليكي ومفيش مجال ترجعي تاني. بعد محادثة طويلة بيدخلها للتلاجة وبتكون اسمها يوهوي وعمرها 52 سنة. في الوقت ده بتوصل كوين يونج للمستشفى وبتركب الأسانسير علشان تطلع للعناية. فبيدخل شخص معاها واسمه سيون جوون. بتسأله رايح فين؟ بيقول لها الدور الثامن، بس بتقول له ممنوع صعود الناس العاديين دلوقتي. فبيسألها لو المصابين في الحادث هيقدروا يفوقوا. بتقول له صعب لأن الحادث كان قوي وكل ده بيعتمد على إرادة المريض. في الوقت ده بنشوف مية كتير رايحة ناحيتها، وأول ما بتبص لسيون جوون بيكون بيعيط وبينزل مية من كل مكان، والنور بيبدأ يفصل. المية بتزيد وبتوصل لكوون يونج والنور بيفصل ومش بتعرف تتنفس. في الوقت ده بتوصل للدور الثامن وبتكون كل دي أوهام تانية ومفيش حد معاها. بنروح مرة تانية لمتجر الإضاءة وبيوصف سينج سيك مواصفات سانج هون، فبتبدأ شكل عيونه تتغير وبترجع مرة تانية، وده بيخليه يسيبه وبيمشي. بس بيقترح عليه وون يونج يفضل هنا لأن ده المكان الوحيد اللي فاتح وممكن يجيله. في المستشفى بيعرفوا إن في شخصين جايين للعناية جداد، وده بيزعل الممرضات اللي طلبوا زيادة في عددهم. بس بيكون في مريض بدأ يتعافى، وده بيخلي رئيستهم تقول لكوون يونج تنزله للمستشفى. وهم في الطريق بتقول له من فترة كنت بتتعامل وكأنك شايف شخص، كان مين ده؟ بيقول لها شخص كانت هدومه متوسخة. فبتنزله تحت وهي خارجة بتقفل النور، فبتشغل النور فوقه وبيسألها هل شفت الشخص اللي شفته قبل كده؟ بتوريه إصابة في دماغها وبتقول له إن كل دي أوهام بتظهر للمصابين في دماغهم وكمان مدمنين الكحول. رغم ده بتوصف له شكلهم أشخاص مش ميتة ولكنها مش حية، وبتعرفه إنها بتستخدم طريقة لتحسين حالة المرضى وهي عن طريق وضع سماعات وبتشغل لهم أغاني. في الوقت ده بنروح ليو هيون وبتكون قربت للبيت، فبيسألها شخص لو شافت كلب وبيكون هو نفسه اللي كان بردان ومتعصب من الكلب. بتقول له لا، فبيقول لها أنا مش بعرف أنام من الكلب ده. فبتفتكر كلام وون يونج بإن في ناس غريبة وإنت هتقدري تحددي هم مين. فبتشغل الكشاف وبتقول له ما شفتش أي كلاب، وبنشوف الشخص وهدومه كلها تلج. فبتتصرف عادي زي ما قال لها وون وبتقول له أنا لازم أمشي. أما في المستشفى بتكون الأطباء عند مريض وبيقولوا ده مستحيل إزاي يتحسن كده، وبيكون ده مريض من اللي سمعتهم كوين يونج أغاني. في الوقت ده بنروح ليون سون وهي فاقدة الأمل تخرج، والطالب هيو جي لسه بره وبيصرخ بطلب المساعدة، ونور الغرفة لسه بيشتغل وبيطفي. بنرجع تاني للمستشفى والمريض اللي نايم هو نفسه اللي دخل المستشفى في الأول، وكمان بنشوف الطالب هيو جي ويون سيون المستأجرة والراجل البردان كاره الكلاب مع هين مين اللي ظهر في الأول وساعد لي جين مع المحقق سينج سيك، وبيكونوا دول الاتنين الجداد اللي وصلوا كلهم فاقدين الوعي في العناية المركزة. أما يو هيون بتوصل للبيت وبيكون النهار طلع وأمها زعلانة لأنها ما جابتش مصابيح للإضاءة، فبتبدأ تحكي لها نبذة عن اللي شافته فبتسامحها. وبتكون أمها هي يوهوي اللي ماتت وبتدفن. فبنشوف لي جين وهي بره وبتسأل هما الاتنين دول يعرفوا بعض. ولحد هنا بتخلص أول 4 حلقات من المسلسل، وفاضل 4 حلقات تانيين نازلين قريب إن شاء الله. وما تنسوش تعملوا لنا لايك وتشتركوا معانا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات علشان يوصل لكم كل جديد. دمتم في أمان وسلام. سلام.